السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الحال الإخوان؟ كنتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن حال، تكونوا بخير وعلى خير، تكون الأمور ديالكم في أحسن الأحوال إن شاء الله تعالى. في هذه الحلقة كيف شفتوا في العنوان غادي نشوفوا طريقة ديال كيفاش نعرفوا le bon sol أو الفكرون كيف كنقولوا. يعني مثلا في هذه البلاصة حنا كنحفروا فيها كتشوفوا بغينا نعرفوا واش كاين le bon sol. ها حنا في هذه البلاصة نتوما ال bon sol، الفرق ما بين ال bon sol وماشي ال bon sol هو مثلا غتجي تجيب فاس بحال هذا غتضرب، ها انت كتلقى الارض قاصحة. الفرق اللي ماشي ال bon sol و ال bon sol هو ماشي عكس، الى كدير الباله وباقي كيمشي التراب هذا راه يعني بيد واحدة صغيرة شوية، يعني راه لا bon sol لا والو. هذا هو دابا تقدروا نقولوا عليه فكرون، لانه كضرب بلاصة بالفاس. شوف مكان اخر مثلا هنايا ها انت كتلقى الارض يعني قاصحة، يلاه كيمشي فيها الفاس. شوفوا شي بلاصة تكون رطبه ما فيهاش ال bon sol، مثلا هنا نجيو لهاد البلاصة هنايا، هنا ما كاينش ال bon sol لانه كاين هنا غير تراب كيف كتشوفوا، الفاس كيمشي فيها ما كيلقاش الحجر هنا، ولكن هنا ال bon sol هنا تبارك الله الارض الصخريه كيف كتشوفوا. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا شوية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.